على فكرة مشروع سوسيت حبينا شوي نكسر الصورة الذهنية والنمطية عن متلازمة داون، ونورجي المجتمع قديش هن شريحة معطاءة قادرة على العمل، قادرة على العطاء، على الانخراط حتى بسوق العمل. ممتازة الحمد لله، ومبسوطة كثير أنا. كلهم شو بدهم بعيوني، شو بدهم أهلا وسهلا.